تحدثنا بالامس عن موضوع النورمال هارت ساوند، اوكي، وقلنا انه الاس 1 والاس 2 هي الاصوات الطبيعيه للقلب، وقلنا انه الاس 1 بيجي في بدايه السيستول. لاحظوا هذه منطقه السيستول او مرحله السيستول، وهي انقباض البطينين. اس 1 بعدين مرحله السيستول، بعدين بتيجي اس 2، بعدين مرحله الديستول، بعدين بتيجي اس 1 وهلم جرا. لذلك بين اس 1 واس 2 بتكون مرحله الديستول، بينما بين اس 2 اس 1 بتكون مرحله الديستول. الان حنتعرف على ثلاث مصطلحات اللي هي الاصوات الغير طبيعيه او الاصوات الغريبه للقلب، اللي هي الاس 3 والاس 4 وشيء بنسميه الميرمر. اول شيء نبدا في الاس 3. الاس 3 دائما بيكون في بدايه مرحله الديستول، يعني بعد اس 2 بتيجي في هذه المنطقه، وينتج عن الامتلاء السريع للفنتركلز اول ما يفتح الصمامات. واضح؟ المايترال والترايكاسبيد. لاحظوا عندنا الاس 3 كيف بينتج. الان لما تفتح هذه الصمامات بيصير في عندنا نزول حاد وسريع من البلد اللي موجود في الاتريوم للفنتركلز. الان احيانا لسبب طبيعي واحيانا لسبب غير طبيعي، يعني الاس 3 واضح قد يكون موجود بشكل طبيعي عند النساء البريجنانت، عند اليانج ادلت، عند التشيلدرن، ممكن يكون موجود بشكل طبيعي، ولكن احيانا بسبب اشياء غير طبيعيه مثل اللي هو الهاردنينج او الستيفنس اوف ذا فنتريكل. يعني الان بتلاقي البطينات عمالها متصلبه وفيها مشاكل، فلذلك نزول الدم الحاد والسريع في الليفت فنتريكل بيطلع صوت غريب للقلب، هذا بنسميه اس 3. اذا الاس 3 بيكون ناتج عن الرابيد فيلينج اوف فنتريكل، يعني الامتلاء السريع للفنتريكلز، قد يكون طبيعي وقد يكون غير طبيعي بالنسبه له. اما الاس 4 وهو الصوت الرابع للقلب اللي هو يعتبر abnormal heart sound، يعني صوت غير طبيعي، فينتج عن الكونتراكشن اوف اتريوم، ولكن ليس اي كونتراكشن. الكونتراكشن اوف اتريوم المقصود فيها يعني انقباض الاذينين، ولكن انقباض الاذينين في حال كان في عندنا مشاكل في الليفت والرايت فنتريكل. احيانا بيكون في عندنا تصلب فيهم، بيكون في عندنا مايوباثي، احيانا بيكون في عندنا هايبرميجالي، اوكي، يعني تضخم في هذه المسلز للفنتريكلز، فلذلك بيكون الكونتراكشن قوي وشديد، بيطلع صوت. هذا الصوت اللي بيطلع او بيخرج من الكونتراكشن اوف اتريوم نتيجه الريزيستنس، المقاومه الموجوده في الفنتريكل، بتطلع صوت زياده، ولكن هو في الوضع الطبيعي الاصل ما يكون موجود. فلذلك احيانا بسبب الكوروناري ارت ديزيز، الكارديوميوباثي، الكارديوميجالي، اوكي، الاستينوسيس للاورتيك والبالمونيك فالف ممكن يسبب. إذا لاحظوا، إذا الآن إحنا تحدثنا عن الصوت الغير طبيعي الثالث والصوت الغير طبيعي الرابع، مكانهم بالنسبة للإس 2 والإس 1. لاحظوا الإس 3 دائما يسمع بعد الإس 2 مباشرة في بداية الديستول، والإس 4 يسمع مباشرة قبل الإس 1، يعني في نهاية الديستول. لذلك الإس 3 لاحظوا وين مكانه بعد الإس 2، والاس 4 قبل الاس 1. هذا طبعا بحيث انت لما تيجي تعمل اوسكالتيشن للهارت تعرف مواصفات الصوت، هل هو في بداية الديستول، في نهاية الديستول، قبل ذلك ممكن يكون في مرحلة الديستول، في أشياء بنسميها ميرمر والآن حنيجي نتحدث عنها. فلذلك مكان الاس 1 والاس 2 والاس 3 والاس 4 ضروري نعرفه مقارنة بالسيستول والديستول. الآن ننتقل للميرمر. الميرمر هو صوت زائد وصوت غير طبيعي للقلب ناتج عن التيربلنت اوف بلود فلو، يعني ناتج عن اضطراب في حركة وتدفق الدم لعدة أسباب. بالنسبة للميرمر وهو اللي بيكون ناتج عن اضطراب في حركة وتدفق الدم داخل القلب، له أسباب كثيرة جدا، أهمها واضح مشاكل بيكون في الصمامات. هذه الصمامات قد يكون فيها مشاكل. ايش المشاكل ممكن تمر؟ ممكن يكون في عندنا تدلي في الصمام، يعني الصمام ما بيسكر بشكل جيد، الآن أغلق ولكن ما سكر بشكل جيد، فلذلك في حال السيستول بتجد انه الدم بيطلع عماله لفوق. مع العلم احنا امس تكلمنا انه فائدة الصمام انه لما يغلق يضمن نزول الدم وحركة الدم باتجاه واحد، فلذلك اذا صار في عندنا مشكلة في هذا الصمام، ارتخاء او تصلب، بينتج عنده او عنه اضطراب في حركة الدم او اضطراب في حركة البلد داخل القلب، وهذا بينتج عنه صوت غريب زائد للقلب بنسميه ميرمر. له أسباب متعددة وله أماكن متعددة، قد يكون في مرحلة السيستول، قد يكون في مرحلة الديستول، واضح، قد يكون بسبب الصمامات أو أحيانا عضلات
الفنتريكلز والاتريوم، او احيانا بسبب البلاد فيزلز المرتبطه في القلب. ممكن يكون في عندنا ستينوسز، ممكن يكون في عندنا بسبب الهايبرتنشن او الى اخره. هذا بشكل عام مختصر للهارت ساوند، سواء الهارت ساوند الطبيعي او الهارت ساوند غير طبيعي، بشكل بسيط وبشكل يعني سلس وسهل، والبيسك له. طبعا هناك عدة مشاكل للقلب وأصوات القلب، ولكن احنا بنحاول نختصر ونعطي الشيء الزبدة، والمهم لطالب التمريض انه يكون يتعرف عليه. أرجو أن هالأمور تكون واضحة، وإذا في شيء مش واضح تقدروا تسألونا على الخاص، وإذا في عندكم أي مقترحات أنا بستقبلها على الخاص. بتمنى لكم الفائدة ويعطيكم العافية، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.